فيديو جديد. لا تنسوا تحطوا لنا like، share، subscribe، فعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. اهلا وسهلا بعمار. عمار رح نحط لكم قناته بالصندوق. انا حاول اعملكم هيك. يا جماعة هلا عندنا تحدي اليوم، انا وعزومي فريق اليوم. هالمرة انا عمورة فريق، وعمورة وابو جبل فريق. طقت منيح. هلا رح نوقف التصوير، نغمض عيونهم، وراح نجيب 10 اكلات او ما بعرف، ما بعرف شو هن، اكل مكل فستق مستق، ما هيك. شغلتهم هن الاثنين صغار يشموا يشموا ويلمسوا. نعم. ويحزروا، وبنشوف كل فريق كم نقطة جمع بالأخير. هلا عمار بده يشممني ويخليني لمسه، وأنت بدك تخلي عزام يشمم. طبعا. ايه طبعا. بالنهاية الفريق اللي بيربح يا أما أنا بربي بالتراضي نعطيه جائزة، أو بنفرض عقوبة على الخسران. نفرض عقوبة، عقوبة يا أخي، كله عقوبة يا أخي، كلنا. أنا على فكرة بدي آخذ بتارو مني هذا الزلمة. بتعرف كيف احنا مين بدنا نبلش؟ أنا رأيي أجيب الصحون. لا هذا شريكي هيك هو. انت وقف هيك، لا تعضوا، لا وقف هيك انت. انت خليك واقف، انت شايفه هيك؟ لا والله. قرب هيك لقدام. إيه. انت قرب لقدام. اعطيني ايدك انت، ها. اعطيني ايدك. اثبات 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 يا هدي. يلا okay يلا خلص انتوا اقعدوا هون هلا حتى يجي الصحون. تعال انت اقعد هون. بدك قاعد على الارض. اذا بدك تغش بدي خسرك. ها؟ انا؟ لا الله يسامحك. تعال هون. ايدك الصحون يا ابو رياض، الصحون الصحون. بابا ارجع. بدي يغش والله. والله ارجع هون. لانه انا راح صوركم حاليا شو في. هاي صحن. لا عزام. اقسم بالله يا عمي اني ما بعمل شيء، بس والله انا ما بدي اتنفس. هاي يا جماعة الصحون كلها. هلا عمار يا جماعة اختار لي هذا الصحن، هاتوا. ها عزومي. هي الصحن. وين الصحن؟ ليكو. هذا هو الصحن. لمس. بتلمس وتشم بس. وركز لي فيه الله يرضى عليك. ما بدنا نخسر بابا. فيها شم صح؟ شم انت؟ شم الصحن. طيب ليه عم تشم وحدة وحدة؟ متي. يحرز دينك، هات عندك اصلي. اصلي جاوب جاوب اصلي. هي اول صحن حزرنا، هي نقطة لنا. اصلي. شو اخي؟ هاد. هاد؟ طيب اصلي بدي اعرف شو هو انا اول شيء. شلون بدي اقول لك هلا؟ انا اول. دوق. انتبه لا ترجع على الصحون. يلا. ما شو هدي. هذا كله حسباري ما فيه ريحه لانه. لا شم اول شيء. دوق ما في، بده يلمس ويشم، هيك الاتفاق. لمس وشم. هدي. ايه حاج بدك تعبي كل ايديك. هدي. ايد وحده. الاتفاق هيك، الاتفاق. لا لا تغش. شم شم. معقود؟ عندك خيار ثاني. هدي. لا في يلحس اخي شو. لا نحن من البداية شو اذا لحسنا كلياتنا بنحزن. لحست انا. يلا معك خيار ثاني. شو هذا؟ شمو منيح يستر عرضك. والله ربحك بس طول بالك. ليش حاسك عم بتدوق؟ شو؟ عم بتدوق؟ لا لا ما دوق. يلا. شو؟ زيت؟ يلا خالص خسرت نقطة. ليش؟ الحسوا شوف ولا خسرنا الحسوا. يا جماعة هلا نقطة لنا وصفر. هلا بدي اخسركم للشباب الطيبة. والله اخسركم معلش. طيب. هيدا حماي اول شيء. طيب طيب يلا ما في مشكلة. كمان وسخت ايدينا كلها وما سويت شيء. كمان اخترت انت. ما انا اخترته هو. ما انت اخترت لهم كمان. شو بيعرفني؟ اختار لي الي صحن. هوت. يا رب. نعم. يلا ما في ضوء. يلا ما في ضوء. ايه انا من البداية عند كلمتين. وينهم؟ يلا كله شو؟ لمس لمس لا تخاف كله بيتلمس. شم بابا شم الصحن قطعة ما تبين. كم خيار عندك؟ 2. يلا أول خيار عدس. لا لا يلا عيفوا أخي عيفوا، أنا قاعد طلع روحي يا دوك. قسما بالله. يخسر يخسر. عيفوا. شو؟ شو؟ فيك تحكي لي شيء من لا لا نهائيا ما له دخل هو، انت عليك بس تشم وتلمس. والله كان بدي ساعدك. شو؟ بس ممنوع. وين بنحطه نحن؟ يلا اخي. اذا كل هيك شغله 3 ساعات مشكلة. ما بعرف اذا رح يطلع هو. شو؟ في عندي خياري صراحة. يلا اخر وحده. باقي لنا خيار. شوفوا. برافو. وحياة وينك؟ قسما بالله وحياة امي، وحياة امي اداء منه، قسما بالله العظيم داء منه. هدي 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 بس ثواني ثواني، هلا برجع لك الكاميرا، هلا برجعها. كان في وقت علقانة على شفايفه. اقسم بالله العظيم انه ما دقتها، قسما بالله راس امي انه ما دقتها، كنت عم حاول بس ما دقتها. عود عزام خليني جنان عليك. هاد هاد مبين شو هاد، تعال لك على السريع ولا على السريع مبين شو هو. زيتون. هي على الخيار على فكرة. مبينة. شمّا لك شمّا. بازاليا. برافو والله عرفت. مبينة. مع انه ما في. لا كل واحد نعطيك تمسح لمشي حالنا. زين. يلا. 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 بس من عندي. دخيل قلبك. شم. طيب. ما بعرف طب شو؟ لا تحكي شيء، يلا. لمس. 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 شو يا ابو؟ شو هاد؟ شو؟ شو عيبو؟ لمس. عيبو. ابو عزام لا تحكي شيء ابو عزام. حط راسك ها، لا ترفعه. شو؟ بابا شمه. هي كولا. برافو. ايش تشرب هلا؟ هاي صعب. هاد مبين. هذا شمه قبل ما تلمسه. تمام. تمام، شمه قبل ما تلبسه، تلمسه عفوا. هيك، شم اول شيء، لا تحكي شيء، شم. لمس. مبين، عرفته من ريحته شو بقى؟ بندورة يابسة. صح. مبين، ها هي دبس بندورة، ها هي. دبس بندورة. ها. يلا. لمسها صعب ها. هاي اندومي بس مو الاصلية اللي انت جايبها غلط. هي اندومي يعني مو الاصلية مثلا. هاد مبين ها. شو انا شايفك عم تعطي كل شيء مبين. هيك حبيبي. هلا 4 2. لمسه لمسه مبين. اكلنا منه قبل شوي. رز. مبين ها. رز. شو هذا يا أبو؟ 4 3. طيب يا ابي شو بعرفنا؟ والله ما توقعت تعرفون. يا ابي شو عم شلو هذا؟ شلو هذا يلا. اسهل منه ما في. عيفو شلو هذا؟ سيك. هذا مبين من شم ريحته عرفه. لا بس اعطيه بعد عنه. يلا عزام. والله يا اخي عم بعد. يلا يلا عزام. اعوذ بالله. شو يلا؟ مستحيل. لقه. شو يلا؟ دجاج؟ لا لك ركز شم. عيبو عيبو عيبو. لا تحكي لا تحكي لا تحكي بابا لا تحكي. بابا. مخلي. برافو. شو بدك تقول له؟ شو بدك تقول له؟ كنت بدي اقول له انه بقى لك خيار، اذا ما ركزت رح نخسر. قد ايه صاروا؟ 5 3. هذا اذا فزنا بصير 5 4 انتم. ضل بس هون مبين شو هو مسين. لمسه بتعرفوا. هلا هذا اخر واحد؟ حبات. مبين شو هو. شنو هذا؟ شو فتحته وخلصته شو هو؟ شو؟ لا تطلع من تحت. مغمض عيوني. تمر. وحش. 5 4. كل مين؟ للسبعة. للسبعة. في للسبعة. لا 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 يلا شيله. شغلاني مش هقول لك يعني تربحني قلت له؟ لو ألف حاجة وقعها. هي يا اخي اللعبة مختارين له اسهل شيء يا زلمة. شلون اسهل شيء؟ وردة بيعرفون هدول. هلا انا شو بدي بهالحكي؟ اعطونا هي لما لمس لهم خليه ببالي جوج. طيب هلا عزومي شو بدنا نفرض على هدول الجوز؟ اسمع بعدين انت من فريق شلون ما اخي هذا على اساس بربحك انه بربحك. عم تعطيهم السهلين اقسم بربي وردة بيعرفون. ابي عم بعطيك يوسف رمان عم لك شمه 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 عم بتقول لي هلا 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 صلوا على النبي صلوا على النبي. يلا هلا حاج تحشه. هلا في عنا عقوبة بدنا نفرضها على هذا الانسان، والله زعلان عليك لك يا عمار. الردة يا زلمة، على اساس الردة يا زلمة. اخي بتروح بتجيب لي 3 باكيتات دخان ضربة وحدة. شو يا عفو الله، شو ساعات؟ انا ما بفهم هذا الحكي. بتجيب لي 3 باكيتات دخان، طول بالك هلا الدخان موضوعه سهل. إيه انا بدي شغلي. الدخان بتروح هلا على الكازية بتجيبهم وبتجي ومشي بدون سيارة. إيه 3 باكيتات جمل ابيض. من بعد اذنك بدي هيك 3 اكياس ديربي مع أربعة. بدي 4 اكياس ديربي. لا لا هدي هدي هدي. اخي اسمع، هدي عندك عقاب. دخان اخي، بدنا دخان بس. اخي لا. هو عمل عقاب وانا بدي عقاب. جيب لي هيك تشكيلة ديربي مع بسكوتين 3، جيب لي هذا تبع المخ. ايه ايه اخي ديربي بطاطا، بطاطا خل ديربي السورية. السورية حصرا؟ ايه تلاقي لك محل تفتح، والله انا ما بفهم. بدك تدور بركي هو معي شريكي خص شريكك تبعك عم ياكل. طيب ماشي يلا. عم ياكل اندومي. شريكك ما له علاقة. يلا ماشي. من بعد اذنك تشكيلة مشترى. راح اجيب دخان 3 جمل دخان و4 اكياس ديربي. 4 اكياس ديربي و4 بسكوتات. طب ما بتنفدى بمصاري؟ لا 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 لا. زين اصلا بدك تدفع مصاري يعني. يلا خليكم معنا. شوف دقيقة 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 قدام الكاميرا. إذا لقيت أكياس بطاطا ديربي سورية وجبتن وإجيت إن شاء الله تضل ساعة عم نستناك، بتكون يا أخي والله وحش ونفذت عقوبتك. وإذا طول بالك، وإذا ما لقيت بطاطا ديربي سورية ولو جايب الدخان، العقوبة ما بتنحسب، بدنا نفرض غيرها. ايه لكن يا اخي في شيء، لانه انا احتمال شي يوم اوعى تحت ايدك وتروح تبعتني مشوار على الهند لجيب لك بهارات هنديه. يا جماعه هلا عمار رن الجرس، طيب نستقبله على راسي حورتك. تصور كمان؟ لك استقبال. هات هات هات. والله شيء كيف. يلا اعطيه الدخان لأبي. اهلين، طمني. من ابجلر. من ابجلر ما من ابجلر ما في مشكله. بالنسبه للاشخاص اللي ما بتعرف، المنطقه اللي راح عليها على ابجلر بتبعد عننا تقريبا بالسياره نص ساعه. الله يعطيك العافيه. هاي 3 باكيتات دخان. هاي بسكوتي. هاي البسكوتات. بس شوف لنا الديربي نظاميه. عليكم. نظامي ديربي. انا لانه عملت حسابه بكيس. الله يجزيك الخير، الله يجزيك الخير، الله يجزيك الخير. شلون؟ احلى افاد يا اخي. لا وعملت حسابك ببسكوتي. لكن نحن ما بنتخلى عن بعض، والتحدي الجاي. انت شو ساوي؟ طلع لك قاعد ساعتين رحت وجيت وانا وانت قاعد هون، الله يجزيك الخير. شلون؟ انا بس بدي طريق على الحمام السرعه. يلا انهي، تعا انهي الفيديو. يا جماعه قبل ما ننهي حلقتنا، عمار عمل معنا حلقة أسئلة، سألنا أسئلة أنا وبابا حمودي. المهم اللي حابب يشوفها هي بصندوق الوصف، روحوا كلياتكم على قناته شوفوها، حلقة حلوينة بجنن، كله كله كله. نعم، لا تنسوا تحطوا لنا like، share، subscribe، فعلوا زر الجرس مشان يوصلكم كل فيديو جديد. حطونا على هذا الفيديو 100,000 like. عمار شعورك عمار؟ 150,000 بعد دفع المصاري والله حسابك يا اخي ما مشكلة. والاستفادة تبع المشوار. انا لو محلك ما باكل هم مصاري، باكل هم المشوار. لو ما في سيارة ما بروح قسما بالله. يلا نهو عزومي، bye.